السلام عليكم، صباح لاباس عليكم كي دايرين؟ معكم ملينه بيوتي. الوغ كيما وعدتكم اني غادي ندير لكم دي سوان ميزون اون اتوندون تيسالي هذا الحجر الصحي ان شاء الله. الوغ اليوم جبت لكم 3 سوان بدي شوز اللي كاينين عندنا في اي دار دخلتي ليها غادي تلقاهم. جبت لكم 2 سوان بور لو فيزاج et un soin pour le corps. Alors نتمنى على الله ان يعجبوكم هاد لي روسيت اللي غادي نعطيكم اليوم، لان بالنسبه ليا سون دي روسيت لي افيكاس بور موا، انا حيت ديجا كنديرهم زوينين بزاف. الوغ غادي نبداو لو بروميير سوان اللي هو غادي يكون بور بوتيرن. هاد لو سوان هذا غادي نخدموه ب دو ميل et le citron. هو ديجا انايا عصرته هذا. الوغ غادي ناخذ 3 كويير من لو ميل. ها هما هادو انا اللي درتهم هنايا ديجا 3 كويير، 3 المعالق كبار ديال العسل. ها هما جي ديجا في انايا جي ديجا في ici. الوغ 3 كويير. هاد كما قلت لكم هاد لو سوان هذا زوين بزاف، لان راكم عارفين بان لو ميل الي يدغط ليبيديرم، مرطب ليبيديرم. وهاد غادي ناخذوا لو ميل وغادي نزيدو عليه العسل، غنزيدو عليه غنزيدو عليه سيترون. سيترون الي انتيسيبتيك et contre les taches. Alors citron il est مضاد للبقع ومطهر. الوغ هنايا خدينا 3 كويير كما قلت لكم، 3 كويير اسوب نتاع العسل بلس 1 كويير اسوب نتاع الحامض. هي اللي ديجا انايا درتها هنايا وخلطتها. ها هو اللي ديجا ميلونجي. هاد لو ماسك هذا غادي يعجبكم بزاف، لانه غادي يفا éclaircir le teint. هاد لو ماسك il est revitalisant éclaircissant pour le teint extraordinaire. غادي ديرو vous allez étaler avec un pinceau et vous commencez par là comme ça. Vous allez diviser diviser le visage sur 2. Alors on commence par là. دائما فين ما كنجيو بور ايطالي لو فيزاج كنمشيو كونتر الجاذبيه كتجر لتحت، حنا كنمشيو كونتر كوم سا ابري كنجيو عاوتاني هنايا لا ميم شوز تاك كندير هكا. ندوزوه ميم pour les lèvres. Il est très bien pour les lèvres. ندوزوه comme ça. المهم وريتكم الطريقه. الوغ هاد لو ماسك هذا غادي تبقاو به 15 minutes. Après vous allez rincer avec de l'eau tiède ou là avec des lingettes imbibées وغادي تمسحوا وجهكم وغادي تكون واحد الطريقه زوينه بزاف. ابري يمكن لكم ديروا لا كريم اللي كديروا دائما. الوغ اليوم لو دوزيام سوان هو اللي غادي يكون بو غراس. كنحتاجوا ليها اون بانان. فوالا كما قلت لكم انايا راه ديجا وجدتهم. فوالا اون بانان je l'ai déjà écrasé. وغادي تحتاجوا 3 كويير اسوب من العسل، 3 كويير اسوب هما ديجا انايا درتهم هنايا. اي كيلكو غوت نقدروا نقولوا نص معلقه صغيره ديال الحامض. لان علاش هنايا درنا نص معلقه صغيره نتاع الحامض؟ غنقول لكم علاش. باسكو هنايا درنا لا بانان شنو لي فيتامين اللي فيه 5 وفيه فيتامين سي. فيتامين سي زوينه بزاف بور لي بو غراس، لان الناس اللي كيكون عندهم ليكسي دو سيبوم الوغ سميتو لا فيتامين سي كتنقص لينا من داك ليكسي دو سيبوم، كتنقص منه
و لا فيتامين سي éclaircit le visage. سي بيان داكشي علاش في كاع لي برودوي بوغ لي بو غراس كتلقاهم ان باز دو عندك دو شوز اكثريه كتلقاهم ان باز دو لا فيتامين سي ولا ان باز دو كونفر. عندك هادو جوج حوايج اكثريه نتاع سميتو كتلقاهم فيهم لان باش كينقصوا من داك الدهنيات اللي كيكونوا عندنا في بوغاس. الوغ غادي نخلطوهم كما قلت لكم لي فوالا خلطناهم كوم سا. ابري غتاخدوا لو بانسو كما قلت لكم. انا هاد لا غوسيت كتعجبني بزاف وكنصاوبها بزاف لوجي هاد البنان والعسل والحامض. الوغ غنديرها قدامكم فوالا كما قلت لكم. ندوزوهم ميم بور لي ليفر كوم سا صايمين. كتمشيو غير جيست لو كونتور دي زيو كوم سا. عرفتي هادو غادي ديروها غتعجبكم بزاف، كتعطي واحد الريزولطا زوينه. ممكن لكم ديروها دو فوا بار سيمين، دو فوا اون فوا بار سيمين باسكو ما فيهاش شي حاجه اللي توي ناتوريل. فوالا انا بارفوا ملي كان باغ اكزومبل كندير هاد لو ماسك كنديرو وجهي. هادشي اللي كاشيت ليا باغ اكزومبل كنكون جالسه كندهن بها يديا كوم سا، كنبقى جالسه كندير بحال شكل ان انفلوبمون كنصاوبو يدي وناخد سيلوفان كنديرو على يدي بحال ملي كدير لا مانيكور بلا بارافين كيديروا لك لا بارافين تو سا. الوغ كدير هاد لو ماسك هذا دابا اللي شاط لي هنايا كديرو يديا كنخليه واحد 15 مينوت وفي كنساليه كنصاوبو كيكونوا اليديدات رطيبين فنين بزاف. الوغ هذه هي لا دوزيام ماسك اللي قلت لكم. ابري كديروا اون كريم ديالكم. بالنسبه للتروازيام ماسك اللي قلت لكم ان غادي ناخذوا لو ميل وغادي ناخذوا معاه 3 كويير نتاع اللوز اللي يكون مطحون مزيان اولا كتشريه من عند من الحانوت من عند العطار داكشي كيكون اللوز كيكون مصاوب مطحون مزيان رقيق. دير معاه 3 كويير سوب نتاع لو ميل وغادي دير 2 كويير سوب نتاع سمو. غادي تخلطوا مزيان. غادي كيكون فيه غير هاد العناصر بجوج غادي تخلطوا مزيان. ابري غادي تدهنوا لو كور ديالك تخلي لا دوش لو كور ديالك خليه واحد 5 مينوت ولا هذا. ابري كتبدا كتقومي هكا بيديك دي موفمون سيركولير كوم سا بور تو لو كور صافي. كديري جيل دوش ديالك ابري كتحسي بواحد لابو اللي عندك ليس تري ليس فنه زوين. هاد لي ماسك اللي عطيتكم اليوم اني حاولت اني نعزل لكم بحاجه وحده بمكون واحد درنا بور لو كور اي بور لو فيزاج. ابري ملي كديروا هاد لو ماسك وهاد لي ماسك هذا كدير اون كريم ديالك. بالنسبه لي انا عندي اون بوغراس كندير باغ اكزومبل كندير هاد ناتوراليا زوين بزاف. علاش؟ لان لا بوغراس كيكون خاصها الماء. الوغ هادي فيها هي اللي شفتو هنايا اكوا زوينه بزاف كنصاوبها للسمو. وميم مي كليونط اللي كيجيو لان لي كليونط اللي كيجيو عندي كنعطيهم على حسب تو تيب دو بو. كنخدم بزاف عندك ناتوراليا كنخدم بزاف هاد بولار حتى هي زوينه بزاف. سي اون تري زعما اون غام اكسترا اوردينير كتعجبني بزاف. عندك هاد بلاسانتور حتى هي زوينه بزاف. ملي غادي نكون ان شاء الله في السونتر عندي غادي نبدا نوريكم لي كريم وشاك تيب دو بو اللي كتجي معاه. هذه حتى هي زوينه بالنسبه ل كونتريبيسمون فنه بزاف هادي. الوغ كنصح ان الناس وفيهم راه ماشي كلهم بوغاس كتمشي كتشوفي على حساب لو تيب دو بو ديالك. عندك بوغاس بو سيش بو هادي
كتقولوا مي انا جو فو بارل دلي مارك. هاد لي مارك هادو عجبوني بزاف، و بالنسبه لي انايا عجبوني بزاف. انا كنخدم اكثريه بالنسبه لي انا بولار وهاد ناتوراليا عجبوني بزاف بالنسبه لابو ديالي زوينين. انا كنقول لكم غير كو لي مارك اللي كيعجبوني وصافي. باغ اكزومبل انا درت هاد لو ماسك هذا غنبقى به واحد 15 مينوت. جو في رانسي مون فيزاج. ابري غادي ندير انا لو سيروم. انا جو بريفير اني دابا ما حدي غير في الدار وما كنخرجش وداكشي. هاد لو سيروم دارفان غزال اباز دو فيتامين سي، زوين بزاف بزاف وكيعطي واحد ليكلا ايميديات. زوين هاد دارفان هو اللي غادي ندير ابري ملي غادي نسالي. الوغ جيمري بيان ان يكونوا هاد لي سوان هادو اللي عطيتكم عجبوكم، وما تبخلوش عليا بالتعاليق ديالكم وبالبارطاج. ونتمنى ان هاد العائله الصغيره دابا اللي كاينه عندنا في هاد الجروب تكبر وتولي عائله كبيره ونوليو عائله. ومرحبا بالتعاليق ديالكم كما بغاو يكونوا نيجاتيف ولا بوزيتيف. نبغيكم تكتبوا لي التعاليق وتقول لي كيفاش جاكم هاد لو سوان هذا، كي جاتكم هاد القناه نتاع لينا بيوتي. غادي كنبوسكم بزاف. باي باي. وديسي واحد 2 جور غادي ندير لكم des recettes pour autre type de peau, par exemple peau normale, peau grasse, même pour les mains. غادي نعطيكم حقا فكرتوني في لو بروشان فيديو غادي ندير ميم بور لي مان، لان كيما كتعرفوا حنا دابا العيالات الكوزينه صاوب ديال يدين شوفي كيوليو حاله. الوغ ما تبخلوش عليا، و اتري بيانتو. وديروا لي بارطاج، وديروا لي جيم. واللي عندها شي حاجه ولا بغات تعرف اي حاجه، اللي عندها شي مشكل في لو فيزاج ولا اي حاجه بغات تعرفها، غادي تصيفط لي ان ميساج وغادي نجاوبها. الوغ ميرسي بوكو، ما نطولش عليكم. باي باي.